اخي ايمن، وملي دير لك شي واحد الارض اجي لعند السندوخان، ماشي انت ماشي عند محسن الشمالي. ما يخلعني لا وديع لا والو. انا جيب لي ديك وديع الارض واجي حتى انت ماشي عند محسن الشمالي. شاف فيها اذا قال له الارض انا ندوز فيه هو والارض ديالو. خلعنا ولا؟ جيب لي وديع، جيب لي صاحبي ندوز فيها. ويلي ويلي على البشر، ملي كيسخن فيا الدم خلطوا المعدة مع هو عند المعدة كبيرة. هاي هاي هذاك ديك الشيء اللي بغيت انا. صافي سي اي واحد عنده شي مشكل، شي واحد دالو الارض، انا هنايا اش كندير؟ انا هنايا انا كنحل المشكل اصاحبي. ما كاين غير ضرب وسيف بنادم بحال السردين. اش عندكم اصاحبي؟ واش كتخلع لي وديع؟ انا اخر واقف هيدا صافي خلعكم. نمشي لعندو انا صافي، خصو يحل شوية من رجلو، يطيح من رجلو شوية صاحبي، يدور بحالنا عنده طالع مالو. انتم بنادم اللي غلط بحال هكا كيفاش تدخل عليه ديما؟ الا كرف عليك صافي، الا كرف عليك هيدا صافي طيب، ولكن ديما بعد عليه بحال هكا جوج دقات خلخلو المعدة صافي كيترخى. هذه هي الفكرة الاولى صافي ها ترخى. رقيق شي واحد رقيق كتشبرو كنعملو ديك ها كتكرف عليه بحال هذا كيبقى يفرطط بحال الحنش صافي. هذا ساهل هذا. صحاب كنعملو فط حيد عليا الزبل من هنا.